حجي الله يساعدك حجي. هلا بيك. اطلع لك بالنظيف. تفضل. حجي انا لابس حزام ناسف ولا حطق هسه. لا عمي بروح اموات لك الله يخليك عمي، احنا ترى صاحبين عوائل ومتضرر وانا قاعد تقاعد. حجي وين؟ طق غير مكان. حجي علي انا ايش عندي انا؟ حجي انت مو امورك تعبانة وتريد تخلص من الدنيا. شنو اخلص من الدنيا؟ انت منو قال لك انا اريد اخلص من الدنيا؟ حجي هسه كل الحكي ما يفيد، انا بعد 3 دقائق. بلا زحمة عليك، اخذ السيارة وين تطقها طقها. حجي هسه بعد قريب ما ننزل السيطرة لا حطق انا. لا حجي عمي ترى شيت بالشط هسه شيت، افتح الباب وشيت. حجي شنو تسوي عمي؟ رجلي راحت، ركبي قامت راكباوه. حجي صلي على محمد يا صلي على محمد. انت مو تريد، انت مو تعبان، مو تعبان من شنو تعبان؟ شنو تعبان؟ طيب منو قال لك انا اريد اموت؟ حجي العزيز انت ما تستشهد وانا ما استشهد، بعد من يستشهد؟ والله انت هاي رسالتك، انا بالنسبة لي يعني لا ما اريد انا هيك رسالة. حجي هاي رسالة الدولة الاسلامية، احنا اميرنا ابو بكر البغدادي. اي نتشرف احنا بامير نكر البغدادي شو اسمه، بس هاي ما اريد اطق. انت طق. حجي الشاهد حجي يرحمه بيك. لا رحمه على النبي، لا شاهد ولا ترى اشيت من انا من الجسر باوع. هي افتح الباب واذبنا. لا حجي لا حجي لا يلا يلا حجي حطك يم السيطرة حجي. لا سيطرة ولا تبلينا عمي رحمه على النبي. عمي حجي شنو تسوي؟ حجي انا عندي معاملة جاية عندك معاملة تموت قلبي، يا معاملة. يلا يا معاملة. يلا حجي.